ستي قالت لي من كترة بناته ناسب الكلاب ومن كتر ولاده لملم وجاب. المثل ده من الامثال اللي ليها علاقه شويه ممكن يكون بالطبقيه او بحاجه، لكن هو المقصود بالمثل ده ان العيله او الراجل اللي بيبقى عنده بنات كتير في اوقات ما بتبقاش قليله بيضطر انه يناسب رجاله مش كويسين قوي، او هو عارف ان هم ممكن ما يحافظوش على بناته، فيقول لك اللي هو ايه، ناسب الكلاب، ناسب ناس ما تسواش، ناس مش كويسه، مش هيحافظوا على بناته، اقل منه او غيره، لانه بناته كتير وهو بيبقى عايز يجوزهم ويسطرهم زي ما بيقولوا. واللي كتر ولاده لملم وجاب، لانه بيضطروا ان هم يجيبوا بنات مثلا اقل منهم او مفيش تكافؤ قوي، على اعتبار انه اللي عنده ولاد مثلا او اللي في طبقه اجتماعيه معينه بيشوف كل اللي حواليه اقل، فهو بيبقى لملم، اضطر انه عنده ولاد كتير، ففي من مراتات ابنه هيبقوا اقل من المستوى بتاعهم. هو طبعا ليه علاقه بالطبقيه شويه، لكن في نفس الوقت بيتكلم على النسب واهميه موضوع النسب سواء للبنات او للولاد، انه في الاخر يبقى حاجه مناسبه، ما يبقاش ان احنا نوصل اننا نناسب الكلاب او نلملم اي حاجه وخلاص علشان الولاد او البنات يتجوزوا. شكرا.